يا لك من نملة مزعجة، هيا ابحثي عن طعامك في مكان آخر. سأحكم إغلاق الإناء، وزيادة في الاحتياط سأضع الإناء داخل طبق مليء بالماء. أعرف أن الماء عدو النمل. أرني الآن كيف ستسرقين عسلي. كيف وصلت إلى هنا؟ تخاطرين بحياتك من أجل قطرة عسل؟ فهمت، أنت تخاطرين من أجل المجموعة، عددكم كبير. اتبعوني، سأطعمكم ولكن خارج البيت. لماذا تأخرتم هكذا؟ عفوا، نسيت أن أحجامكم صغيرة. لابد أنكم جريتم بأقصى سرعة للوصول إلى هنا. أظن هذه القطرة ستكفيكم جميعا. أنتم تتحركون بنظام مذهل. لا شكر على واجب. معذرة، إنني جرحت شعورك عندما وصفتك بالسارقة. أعرف أن للنمل شعورا رقيقا مثل حجمه. حدثتنا نملة سليمان بهذا في القرآن الكريم. الضابطة نملة، الضابطة نملة، القائد العام يريدك في مكتبه. سأتجه إليه فورا. أين أنت يا نملة؟ كنت أتفقد الحالة الأمنية يا سيدي. هناك مهمة خطيرة. أمرك يا سيدي. طفل من هذا النوع المسمى بالإنسان كان يتناول حلوى بالقرب من وادي النمل. أسقط قطرات من العسل ومكعبات سكرية المذاق تكفي لإطعام الوادي شهرا بأكمله. سنحتاج إلى 10,000 نملة شغالة لحمل الطعام. خذي معك 50,000 نملة في المهمة السرية. 50,000 في مهمة سرية؟ نحتاج إلى 10,000 فقط. لماذا نسرف في العدد؟ لأن الإنسان يسرف في القتل، قد يموت في الطريق آلاف الضحايا. الاحتياط واجب. متى تبدأين التحرك؟ في منتصف الليل يا سيدي، حيث يكون أكثر البشر نائمين. نملة، أنا محظوظة لأنني وجدتك. أهلا أهلا يا دكتورة نملية. معذرة، أحتاج إلى الراحة. بالطبع يا عزيزتي، لا أريد أن أزعجك. أنا أعرف أن عملكم في الشرطة صعب ومرهق، وبالتأكيد تحتاجين إلى الراحة. أشكرك. لطالما تمنيت أن أكون شرطية مثلك. لا تتصوري يا نملة يا عزيزتي كم نتعب نحن في دراسة علم نفس النمل. كان الله في عونك. أبسط شيء اليوم قمت بحصر كل ضحايا النمل الذين ماتوا من تعديات البشر علينا، ولكن البحث رفض بحجة أنه ليس فيه جديد. قال لي رئيس الأبحاث العلمية بدلاً من حصر الأعداد، اعرفي السبب في أن البشر يدوسون علينا أثناء سيرهم. كيف لي أن أعرف شيئاً كهذا؟ هل أسأل البشر؟ وكيف لي أن أتعلم لغتهم؟ كيف؟ دكتورة نملية، أرجوك، أريد أن أرتاح قليلاً.
يا لي من نملة حمقاء، أنت تحتاجين إلى الراحة، ومن يدري ربما لديك مهمة عسكرية في جوف الليل. لا أريد أن أعطلك، كما أنني مشغولة جدا ولدي أبحاثي ودراساتي. نملة انتظري. تقدموا. انتظروا، أشعر بخطر ما. سوف أتسلق هذا الحجر وأنظر خلفه. ما الأمر يا سيدتي؟ خلف هذه الزلطة العملاقة بحيرة ماء. والعمل؟ هل ننتظر حتى يطلع النهار وتجفف الشمس البحيرة؟ إذا انتظرنا إلى النهار سيستيقظ الناس أيضا، ونواجه خطر البشر بدلا من الماء. شيء غريب، السماء لم تمطر، فمن أين جاءت البحيرة؟ انظري يا سيدتي، عملاق مارد. فهمت كل شيء. إنها قطرة ماء سقطت من الطفل وهو يشرب. والعمل؟ أمامنا خطر الماء وخطر الإنسان. الأفضل أن نعود. ما هذا؟ سيدتي، شلالات الماء خطيرة، سنغرق جميعا. ساعدني في جذب ورقة الشجرة. إنها ضخمة جدا، أخاف أن أسقط في الماء. لا تكن جبانا، يجب أن ننقذ الآخرين. أنت نملة فاشلة، تسببت في موت 50,000 نملة. ظهر الطفل فجأة، وقبل أن نتراجع لمحنا وحدثت الكارثة. لا أريد تبريرات. ولكن الحلوى لم تغرق. كيف؟ سقطت قربة الماء من يد الطفل عكس اتجاه الطعام. سننتظر إلى الليل ونعاود التجربة. بل سأذهب الآن في وضح النهار. هذا جنون. أرجوك يا سيدي، أرجوك دعني أحاول. تقدموا. انقلوا مكعبات الحلوى على ظهوركم إلى المخازن. هيا. اجتمعنا اليوم لتكريم البطلة نملة. شكرا لكم، إنه جهد كل الزملاء الذين شاركوا معي في المهمة. والآن أعلن ترقية الضابطة نملة وتوليتها منصب قائد عمليات الاستطلاع في أعلى شجرة. لا أفهم السبب في متاعبك النفسية. أنت نملة مستقرة في حياتك، ناجحة جدا في عملك، وقد حصلت على ترقية منذ أيام. فما هي المشكلة؟ ما هي؟ المشكلة أنني لا أجد فرصة للكلام في حضورك. معذرة، تفضلي. إن صورة رفاقي النمل وهم يموتون في موقعة قطرة الماء لا تغيب أبدا عن ذهني. أشعر بأنني قصرت في إنقاذهم. هذا غير صحيح. الكل يعرف أنك بذلت أقصى ما تستطيعين، ولولا شجاعتك
ما امتلأت الخزائن بالطعام. معذرة معذرة، عدت لمقاطعتك مرة أخرى. سأصمت تماما. قولي ما يخطر في بالك دون تفكير. نعم، أعرف لماذا خلق الله النمل بوصف نملة، ولكني فشلت في أن أعرف لماذا خلق الله الإنسان. هذا المخلوق الغريب يسير هكذا بلا مبالاة، يطأ بأقدامه مئات من جيوش النمل دون أن يحس، دون أن يدرك، دون أن يلاحظ، دون أن يغضب أو حتى يحزن. لا تنفعلي إلى هذا الحد. خذي هذا العلاج. أي قسوة تنطوي علي هذه اللامبالاة. نحن ننقل حبة الأرز في يوم كامل. ليست حياتنا سهلة على الإطلاق. نحن نتعب. لماذا نامت بهذه السرعة؟ هل أعطيتها جرعة زائدة؟ عزيزتي نملة، وجدتها. وجدت ماذا؟ النظرية. لماذا يقتلنا الإنسان دون أن يشعر؟ وما هي نظريتك؟ الإنسان يسحقنا بأقدامه لأننا صغار الحجم جدا بالنسبة إليه. هي لك من عبقرية. وهل اكتشفت كل هذا وحدك؟ انتظري حتى أكمل لك. الإنسان لا ينظر أبدا إلى أسفل. غروره يجعله دائما النظر إلى أعلى أو إلى الأمام أو أحيانا إلى الخلف، ولكنه لا ينظر أبدا تحت قدميه. هل كل الناس كذلك؟ كلهم إلا سليمان الحكيم. هل رأيته من قبل؟ نعم رأيته. إنه متواضع للغاية، يعامل الحيوانات والطير برفق وحنان، رغم أن كل ما على الأرض مسخر له. يملك القدرة على تسيير الريح وتسخير الجن لخدمته. ياه، كم أتمنى أن أقابل نبي الله سليمان الحكيم لأسأله كيف أصل إلى السعادة. أعرف أنه شديد التواضع، ولكن ليس إلى درجة أن يقابل نملة. تذكري دائما أنك مجرد نملة. معك حق. تصبحين على خير. إنه جيش سليمان الحكيم. يا إلهي، إنه يقترب من وادي النمل. ادخلوا مساكنكم أيها النمل، بسرعة بسرعة، وإلا حطمكم جيش سليمان وهم لا يشعرون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون، حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. شعرت النملة الصغيرة بحجم الخطر
الذي يهدد واديها. إن جنديا واحدا يسير بدروعه الحديدية وحذائه الثقيل قادر على قتل آلاف النمل دون أن يشعر أو يلاحظ، فما بالنا بجيش من الإنس والجن والطير والوحوش المفترسة. عرفت النملة أن كارثة تقترب من واديها وتكاد تنهي حياة النمل جميعا. وقفت في وجه أعظم جيوش الأرض محذرة، وهي تعلم أنها يفصلها عن الموت لحظات قليلة.